السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد طوخي وحلقة أولى أو أول حلقات إن شاء الله مبادرة الخاصة بالشرح الأوتو سي، الأدوية أو الأعراض اللي هنبدأ نتعامل معاها لما بيجي الشخص الصيدلية وأبدأ أتعامل معاه وأبدأ أسأله الأسئلة عشان أبدأ أنا أعالجه ولا هل أبعته للطبيب ولا ده محتاج حاجة طارئة ويروح المستشفى. فده أول موضوعاتنا، يا رب إن شاء الله تكون يعني بداية خير، وإن شاء الله لو في أي حاجة طبعًا أنتم كده إن شاء الله تكتبوا تعليقاتكم اسمكم على المحاضرة، ولو في أي سؤال أو أي حاجة عايزين تقولوها رأي في أي حاجة، طبعًا اكتبوا لي في التعليقات. طيب نبدأ بسم الله عشان ندخل في الموضوع على طول. إحنا هنتكلم عن أول system معانا أو الrespiratory system اللي هو الجهاز الخاص التنفسي. طيب الrespiratory system أو الجهاز التنفسي هنبدأ نتعامل معاه. هو مهمته إيه؟ هو مهمته في الآخر gas exchange، بيغيّر اللي هو الهوا. عايز الكربون دايوكسيد عشان أحوّله لأكسجين في الآخر اللي أنا هاستفيد بيه، خلاص تمام؟ طيب الهوا هيدخل عن طريق النَّزل أو الnose يعني، فالnose تدخل في الnasal cavity، مساحة ورا الnose تمام موجودة. هدفها إيه؟ المنطقة دي كلّها من أول فوق لحد آخر حاجة في الجهاز التنفسي، هو هدفه إن أنا أعمل filtration أو أمنع إن الهوا ده يبقى فيه organism بكتيريا بتدخل، أتربة، أي حاجة ممكن تأثّر لي، تعمل لي التهاب في الرئة، تعمل لي أي التهاب في أي جزء من الجهاز من الrespiratory system. ده الهدف في الآخر، خلاص تمام؟ فبيبدأ يعدّي بالنَّزل يروح ناحية الpharynx أو البلعوم، وبعد كده الlarynx اللي هي الحنجرة. هتلاقي يعني بقى يبدأ بعد كده كل حاجة مرتبطة، يعني طبعًا الanatomy بقى ده موضوع تاني، إن في جزء اللي هو بنسميه الnasopharyngeal والoropharyngeal والlaryngopharyngeal، الأجزاء اللي هي مرتبطة ببعضها، بس يعني دي حاجات بعدين أو إحنا هندرسها في الكلية، الناس اللي لسه معانا طلبة بتسمع المحاضرات، ولو في حاجة هتهمني في حاجة هابقى أكلمكم عنها طبعًا يعني. الجزء بتاع الlarynx ده بُص هتلاقيه بقى يبدأ ينزل من ناحية الpharynx بقى الesophageal، لأ ده في جزء بقى digestive. طب الأكل، أنا لمّا آخد أكل هيعدّي هنا هيدخل لي الجهاز التنفسي أكيد لأ، فبيبدأ الحتة دي تتقفل، الحتة دي مسؤول عنها حاجة اسمها الglottis والepiglottis، بتتقفل ما تعدّيش أكل. لأ افتح ساعة أمّا أنت عايز تعدّي لي الهوا، الأكل هيعدّي ناحية الesophagus ويكمّل الجزء الإيه، الdigestive بقى بتاعه، خلاص تمام؟ لكن بيبدأ ينزل بعد الlarynx بقى بتبدأ تيجي التراكية أو اللي هي القصبة الهوائية، بعد كده بيتقسّم. الجزء اللي فوق لحد الlarynx أو لحد الحنجرة ده بنسميه الإيه، الupper respiratory tract. لمّا بيحصل فيه مشكلة بنقول مثلًا لو حصل فيه infection فبنقول إن دي upper respiratory تبع الcategory بتاعة الupper respiratory إيه، tract infection. لكن لو حصل في الجزء السفلي بقى اللي هو بنسميه الlower respiratory tract، اللي هو بيبدأ من أول بقى التراكية القصبة الهوائية، بعد كده بتتقسّم للحاجة الكبيرة اللي هي الbronchi، والbronchi بتتقسّم للأصغر، تبدأ تتقسّم لprimary وsecondary، وبعد كده الأصغر حاجة اللي هي الbronchiole اللي هي أصغر حاجة، بعد كده بتنتهي في الآخر بالalveoli أو المكان فعلًا اللي بيبدأ يحصل فيه الgas exchange، خلاص تمام؟ دي القصة بتاعة أو الanatomy بتاعة الrespiratory tract. مهم إن إحنا نبقى عارفين قبل ما ندخل نتكلم عن الsymptoms بعد كده إن شاء الله. معانا أول حاجة بقى الcough. إيه الcough ده؟ ده عبارة عن reflex، حاجة عكسية، حاجة defense. أنا mechanism defense كده دفاعي يدافع عن حاجة هتحصل في الجزء الrespiratory. بيبدأ يدخل المشكلة organism، أتربة، أيًا كان اللي هيحصل، في حاجة غلط حاصلة داخلة الجسم بدأ يشوفها أو الجهاز التنفسي بدأ يشوفها، فالreceptors بتاعة الجزء اللي اتأثّر بدأت حاجة غلط، فبدأت تبعت رسالة للإيه بقى، للمُخ. المُخ ليه؟ لإن في الcough center أو مركز الكُحّة المسؤول اللي هو يبدأ يدّيك إشارة بعد كده يردّها، يقول لك لأ خلاص يا جهاز التنفسي خُد الأكشن، كُح بقى عشان تطرد الحاجة دي أو تاخد أكشن على الإيه، على الresponse. فالكُحّة في الآخر هي حاجة defense، يعني ده mechanism دفاعي عن حاجة حصلت في الإيه، في الجهاز التنفسي. يبدأ الreceptor تتأثّر، تبعت رسالة للcough center اللي موجود في الbrain يردّها ويبدأ ياخد الأكشن بتاع الإيه، الcough، تمام؟ دي الكُحّة. طيب الكُحّة في تقسيمتها تفرق معايا التقسيمة الأساسية اللي إحنا دايمًا بنسمعها، دي كُحّة ناشفة، دي كُحّة بلغم يعني اللي هي with sputum، اللي بنسميها الproductive دي اللي هي معاها الsputum. بتلاقي المريض ممكن يقول لك ده في sputum، أو أنا بابدأ أحس إن الكُحّة دي جاية من الرئة أو جاية من الchest فعلًا، فدي نعتبرها إن هي productive، لإن وارد إنه يقول لك أنا ما فيش sputum باطلّع sputum بس هي جاية لي من الchest، فدي معناها نعتبر إن دي productive، خلاص. لكن الكُحّة الناشفة لأ، دي يعني في dry كده أو ناحية الثroat أو التهاب، كُحّة ناشفة فعلًا، يعني المريض هيقول لك إن دي حاجة dry cough، خلاص تمام. طيب
الكحة دي حاجة self limiting، يعني إيه؟ هتختفي في الآخر، هتتعالج، اديت دوا، ما اديتش دوا، المفروض إن هي حاجة بتروح على حسب، لأن أنا حاجة irritant دخلت أو حاجة مشكلة دخلت وبدأت الكحة تاخد الأكشن بتاعها، خلاص هتاخد فترة لأن الحاجة دي بدأ الجسم يتخلص منها وراحت لحالها، تمام؟ في الآخر أنا مش هاحتاج مضاد حيوي، ليه؟ لأن دايمًا الشائع تلاقي المريض داخل بقى كحة على طول، يعني جرعة المضاد الحيوي تتاخد وده هيخففك وده مش عارف إيه. ده بيبقى الواقع، لكن ده مش صح، ده مش صح خالص، الكحة هنيجي نعرف بعد شوية هي أساسها أو المعظم دايمًا بتيجي viral infection، خلاص ما اتعاملش مع الكحة إن هي حاجة bacterial وأبدأ أدّي مضاد حيوي، تلاقي المريض حَس يقول لك الله أنت كده، لأ هو ما خفِّش عشان المضاد الحيوي، يعني هو كده خَف إن الكحة self limiting وهتروح لحالها كده، قعدت بقى في أسبوع، في أسبوعين، في 3 على حسب لمّا نيجي نتكلم، هي كده هتروح، خلاص تمام، فنحاول نتجنب ونتعامل مع الantibiotic إن هي حاجة restricted، ما نطلّعش زي ما بنقول إيه، إلا للشديد الأوي، تمام؟ طيب، الكحة في التقسيمة المهمة التانية أنا باقسّمها، دي acute، دي حاجة هتحصل في خلال أقل من 3 أسابيع، فترة حصلت معاه أسبوع وخفِّت، بدأت تخف، الأسبوع التاني، التالت بتبدأ تختفي، دي الacute. طب الchronic مش هنقول بقى أكتر من 3 أسابيع، لأ، التعريف في الguidelines chronic دي اللي أكتر من 8 أسابيع، يعني أكتر من شهرين، كحة مستمرة مع المريض وما بتخفِّش وبدأت تخف وترجع تاني، ده استمرت أكتر من شهرين، دي الchronic. طب في فترة بين ال3 أسابيع والشهرين أو ال8 أسابيع، دي بنسميها الsub-acute. ممكن الsub acute دي تلاقي المريض هو كان عنده مثلًا كحة وبدأ يخف منها واستمرت معاه بعد ال3 أسابيع، بس هو أحسن وبدأ الكحة بنسميها ساعات اللي هي الpost إيه viral cough، إن في كحة نتيجة مثلًا كان عنده virus infection، بالذات الفترة دي لمّا كان أيام الكورونا بالذات والكوفيد في عزها يعني، كان بييجي المريض الكحة تبدأ تخف بس بتطوّل معاه فترة طويلة بعد الإيه، بعد ال3 أسابيع، يعني تقعد فترة طويلة لسه معاه الكحة مستمرة، فبنسمي الفترة دي اللي هي بنسميها الsub acute أو المنطقة الرمادي. اللي هي بين الأبيض يا أسود، لأ هو في منطقة رمادي كده إيه في النُص يعني. طيب، نيجي بقى للنقطة المهمة، أي symptom هاتعامل معاها لازم أبقى حاطط في دماغي إن في أسباب أساسية، يعني في بنسميها سبب ممكن هو ده أكتر شيوعًا أو الmost likely إنه يحصل السبب ده، ليه؟ لإن أنا هامشي بمبدأ وأنا في الصيدلية بمبدأ الفرضية، اللي هو أنا هافترض إن الحاجة دي هي السبب ورا الsymptom ده، الكحة الفرضية بتاعتي إن سببها خلاص دي virus infection، ده الأساس وده كل معظم الناس لمّا عملوا الstudies وعملوا الأبحاث وعملوا statistics وطلّعوا الأرقام قالوا إن معظم الناس اللي بتدخل الكَف وسبب الكَف أساسي دايمًا هي الvirus infection، ده اللي أكتر most likely إنه يحصل. فأنا هابدأ أثبت بالأسئلة والفرضية اللي بعد كده إن أنا أثبت فرضية إن الكحة دي سببها الvirus infection. ما عكس ذلك خلاص هاشوفه، يعني العكس كده بقى وأنا بدأت بالأسئلة تطلع لي في حاجات تانية أو أسباب تانية، هابدأ أتعامل معاها، بس أنا ماشي بفرضية إنه أشوف أنا مثلًا عندي دي الفترة اللي فاتت دي كانت فترة يعني أشهر مثال في الحتة دي بنيجي نتكلم عنه الكورونا، مش لمّا ييجي دايمًا شخص يقول لك أنا عندي أعراض برد، كورونا، عارف اللي هو كده، أنت عندك كورونا، تمام، إلى أن يثبت العكس، اللي هو أنت في الوقت ده كان أكتر أسباب بسبب يحصل معاه symptoms اللي ليها علاقة بالبرد كانت الكورونا. خلاص أو الCovid infection، فما فيش في حاجة تانية عكست ده أو أثبتت إن السبب اللي عنده ده سببه حاجة تانية، خلاص هابدأ أعالج الحاجة التانية، بس غير كده فهي كورونا وأبدأ أعالج إن المريض ده إن هو Covid infection. هي نفس الفكرة لمّا ييجي يتعامل مع أي بقى symptom، الكَف، أكتر سبب أساسي الvirus infection، الviral infection هي الmost likely cause للكحة، دي بتيجي بsudden onset تلاقي الكحة بتتطور بسرعة، يعني جات مرة واحدة لأ وكمان بتdevelop أسرع، يعني هي بتبدأ تتطور كده بسرعة. ومعاها ممكن fever تيجي مع المريض بسبب الviral infection، لأن طبعًا الvirus infection عادي تيجي مع fever أو البكتيريا، بس دايمًا قُلنا الmost common أو الmost likely cause للcough هي الvirus infection، ممكن يبقى في sputum بس قليل لمّا بيبقى فيه يعني. الsymptoms هتلاقيها بتزيد في الevening، طيب الأعراض ممكن يبقى جاية بأعراض برد ونبدأ نعالج الأعراض بتاعة البرد، تستمر فترة ممكن تستمر أكتر من أسبوعين و3 اللي بنسميها زي ما قُلت الpost viral cough، إن هي وارد بسبب إن هي طوّلت مع المريض وبدأت تتحسن لسه الفيروس تأثيره على الكَف موجود زي ما حصل في فترة الكوفيد، أو ممكن وارد إن المريض ده يكون بقى بدأ يدخل في bacterial secondary infection، يعني infection جات بسبب الفيروس دي، المريض جات له إيه bacterial infection، بس عشان أثبت ده وprove ده محتاج investigation ومحتاج أشوف الsputum ده لو عنده آخد منه عينة، ده بنrefer وبنشوف السبب ساعتها لاستمرارية الcough دي، لكن مش هابدأ بقى أنا أتعالج وأتعامل إن هي إيه bacterial infection وأدّي له الإيه المضاد الحيوي، خلاص تمام؟ طيب نرجع تاني،
يبقى ده السبب الاساسي واتكلمنا عنه شويه. الاسباب اللي هي لايكلي، يعني مش موست لايكلي، بقى لايكلي شويه، نبدا في حاجه اسمها الابر ايرواي كاف سندروم، اللي هو بنسميه البوست نيزل دريب، من اسمه بوست نيزل دريب. دريب اللي هو ديسشارج او درينج بيحصل من ناحيه النوز بس للخلف، يعني بيبقى تلاقي المريض دايما بيجي لك يقول لك ايه، دكتور انا ريقي بحاول ان انا ببلعه بس ده كتير مش الطبيعي، يعني انا الطبيعي احنا بتبلع ريقنا، يعني لو في ريق كده بتبلعه تمام، لكن انا بقول لك ده بيحصل اكتر من الطبيعي. لا انا كل شويه حاسس ان انا ببلع ريق. ليه؟ لان هو بيجي له ديسشارج من النوز كده، من النيزل، يعني بيجي له ديسشارج، بيبقى فاكر ان دي سبيوتم. لا ده مش سبيوتم، ده هو خلاص بيقول لك ان ده ريقي فعلا، بس كل شويه بحس ببلع ريق ببلع ريق. تمام. ده ممكن التاثير ده طبعا هو حصل ايه، الرجي او انفلاميشن، حساسيه في ناحيه الجيوب الانفيه هي اللي عملت المشكله دي، وخلت حتى الريسبيراتوري يبدا ياخد اكشن ويبدا يطلع ريفلكس الكف، بتلاقي كف معاها الايه الجزء ده، فبنشك دايما ان هي بسبب الرجي، دايما التهاب في الجيوب الانفيه والحاجات دي، او حساسيه الجيوب الانفيه، وابدا اتعامل بقى معاه بمضادات حساسيه اللي هو الانتي هيستامين، واعالجها على اساس كده. من اكثر الاسباب برضو الشيوعا الاكيوت برونكايتس، انا شارح محاضرات كامله على القناه في قناه اليوتيوب، يعني الاكيوت برونكايتس والكرونيك هتلاقوها ممكن تسمعوها، بتكلم اكتر كلينيكال عن الاكيوت برونكايتس. دي من الاسباب، واكتر اسباب حتى بتعمل البرونكايتس او الاكيوت برونكايتس هي الفيروس انفكشن. تلاقي المريض ممكن برضه داخل بفيروس انفكشن ادت لاكيوت برونكايتس بقى، فالمريض بدا يطلع ريفلكس الايه الكف. خلاص في اسباب بقى مش يعني مش بتحصل قوي، وفي اسباب مش بتحصل تقريبا بس ليه بتيجي الصيدليه، يعني الانلايكلي مثلا الكروب ده، تلاقي الاطفال دايما بيجي عندهم صوت كده شبه صوت الايه الحصان لما بيجي، يعني النباح بتاع الحصان او صوت الحصان، يعني بيبقى ممكن كحه الطفل بتبقى باينه كده، دي محتاجه ريفيرال طبعا. في بقى الكرونيك برونكايتس او السي او بي دي، الامراض اللي هي الازمه، النيومونيا، الحاجات اللي هي خاصه، هتلاقي المريض ده دايما عنده كرونيك كاف، ده محتاج ريفيرال، عنده انفكشن جايب النيومونيا دي، جاي بقى فيفر وتعب، مش قادر يقوم حتى بالديلي اكتيفيتي بتاعته، ده محتاج. ده في ازمه، عندهم فاميلي هيستوري اوف ازمه، اطفال عندهم ازمه، فمحتاج، لا ده المريض ده شكله ازماتيك بيشنت ومحتاج فعلا الدكتور. طب المريض وانا بساله في الهيستوري بتاعه قال لي انا باخد ادويه، في ادويه وارد انها تعمل طف، زي اشهر حاجه اللي هي مجموعه الايس انهبيتور او الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتور، ادويه الضغط اللي هو زي اشهر مثال الكابتوبريل، اللي هو ممكن ينديوس الكف طبعا او بيزود الكف. في ادويه زي برضو النون ستيرويد الانتي انفلاماتوري اللي هو الانسيدز اللي هي المسكنات، يعني ممكن برضو تزود الكف، بس اشهر امثله طبعا زي ما قلت الاس انهبيتور، ده بيزود الكف. طب ده هعمل له ايه؟ ما ده ضغط، يرجع للطبيب يغير الدواء، يشوف هيبدله بحاجه ثانيه ما تعملش معاه الموضوع الكف، لو هو فعلا مش تولوريت او مستحمل الكف اللي جايه بسبب الدواء ده، او بيشوف بقى طبعا مع الطبيب اللي هو الخاص بعلاج الضغط يعني. خلاص تمام. طيب في اسباب بقى يعني نادره الشيوع اللي هتجي لك في الصيدليه، الهارت فيلير مع الناس الكبيره، وارد بقى ان الشخص الكبير ده جاله مشكله في القلب فبيكح بسبب حاجه زي كده، عنده انفكشن، عنده لا قدر الله كانسر، عنده حاجات اسباب. طيب في سبب مهم جدا اللي هو الجاستروسفيجيال ريفلكس ديزيز، ده حاجه unlikely، يعني مش هي السبب الاساسي والقاحه، بس وارد ان يجي لك مريض انت عمال تستفسر منه كده بالاسئله، يقول لك انا دايما عندي ايه حموضه او في مشكله في المعده وبيكح، فوارد ان علاج ان مشكلته ليه، لان هو الشخص ده مثلا وهو نايم الاسيد الكتير اللي بيطلع ده بيبدا يطلع ناحيه ايه، هقول لك حتى بيبدا بتحصل وانا قاعد دايما او انا نايم، يعني ليه؟ لان الاسيد وهو نايم هيبدا يطلع ناحيه الجهاز التنفسي، برضه الجهاز التنفسي هيتعامل معاه ان ده حاجه لازم اخد عليها ريفلكس او اخد عليها ديفنس ميكانيزم، فيكح المريض. لا فابدا اتعامل مع الحاجه دي ان هي، طب انا هعالج ازاي؟ مش هعالج الكحه، انا هعالج المشكله بتاعه المعده اللي عامله لي المشكله دي، فساعه لما اعالج مشكله المعده بقى بالادويه اللي هي بتقلل الاسيد الانتاسيد او الادويه الاتش 2 بلوكر، لما نيجي نتكلم بقى عن موضوع الجاستروفيجيال فلاكس ديزيز ده، او ادويه البروتون بامب انهبيتور اللي هو زي البانتوبرازول والاوميبرازول، الحاجات دي كلها لما اعالج المشكله دي الكف هتبدا تتعالج، هو بتحصل بسبب الايه المشكله دي. خلاص تمام. دي الخريطه اللي بتقول لي مبدئيا انا هفكر في ايه، انا همشي ناحيه افتراضيه ايه. خلاص تمام. طيب هسال اسئله بقى، انا عايز ابدا اسئله، يهمني الاسئله الكحه مدتها قد ايه، السبيوتم ده فيه الالوان لون ليه لون ولا لا، هي بتحصل بصفه دوريه، السن طبعا لان الاطفال اشك المريض ده ممكن يكون ازمه او عنده حاجه زي الكروب او البرونكايتس، في سموكينج بيتدخن، وارد السبب التدخين طبعا، وده ممكن يبقى عرضه اكتر للكرونيك برونكايتس والسي او بي دي. خلاص تمام.
طيب السبيوتم كلر لو انا لما اجي اتكلم عن اللون مثلا خلاص وايت بنسبه كبيره ده مش انفكشن. طب ليه لون؟ يبدا بقى واحد يقول لي ايه خلاص ده لونه اخضر يبقى ده محتاج مضاد حيوي. لا، مفيش حاجه في الابحاث او في الكلينيكال ترايل او دليل يقول لك انك لما تلاقي انفكشن اما تلاقي سبيوتم ليه لون يبقى ده معناه بكتيريال انفكشن. هو معناه انفكشن، يعني معناه بنسبه كبيره ان المريض ده عنده انفكشن، بس مش شرط ان هي بكتيريال واروح اجري على المضاد الحيوي. لا، وارد جدا ان هي الاكثر سبب شيوعا الفيروس اساسا، انها تكون فيروس انفكشن عادي وجايه مع ايه؟ مع كالرد سبيوتم، او ان المريض ده جاي بيكح ببلغم بميوكوبيوريلانت اللي هو فيه صديد او برضه ايه، ما اجريش ولا اروح للدكتور بسرعه، لا، ولا اتعامل منها مضاد حيوي، ابدا برضه اتعامل باخد احتياطاتي. وامتى هنشوف دلوقتي نودي العيان للدكتور وامتى احنا نتعامل معاه. طيب لا، ده انا عايز اشوف بقى الكحه دي بتزيد الصبح، ده بتزيد بصفه دوريه ماشيه بانتظام مع الاطفال، بتزيد بالليل مع الاطفال كل يوم، ده وارد ان هو يكون ازماتيك بيشنت. ده في لا ده في مشكله اكتر مثلا العيان ده مش بتحصل بصفه دوريه وابدا اشوف الاعراض بتاعته، ده دي كرونيك، ده المريض ده بيدخن كتير. من الاسئله ابدا اشوف الموضوع. فاحنا دي الاسئله اللي دايما هندور عليها. انا يعني دي صوره بس حطيتها لكم اللي هي من الكتاب فعلا بتاعه الاسئله، بس اللي هيهمني اكتر بقى الجزء اللي هنا، ده اللي يهمني، اللي هو انا حتى لو ما لقيتش وانا بذاكر الجوريزم يشرح لي ده كلمه الجوريزم اللي هو خريطه، او يعني حاجه بتسهل لي انا امشي ازاي بطريقه سيستم كده للاسئله، اشوف السؤال ده اتصرف ازاي، لو عديت السؤال ده بعد السؤال ده اتصرف ازاي. فلو انا بذاكر ولقيت حتى هو الكتاب او اللي انا بذاكر منه ده مش عامل لي الجوريزم، انا هحاول في دماغي اسهل على نفسي واعمل الجوريزم، بحيث لما يدخل لي مريض كذا اعمل 1 2 3 بالترتيب، بحيث ما اسقطش حاجه وما انساش حاجه مهمه، وما اضيعش وقت العيان، ما اروحش اللي انا ايه، فيجي لي مثلا عيان انا واضح ان هو قدامي خلاص سنه كبير، مش لازم اسال سنه بالظبط تحديدا، ست قدامي يعني، فاهم؟ في اسئله احنا بنحاول يبقى عندنا ايه، الكلينيكال سنس زي ما بيقولوا يعني. طيب اول حاجه ديوريشن، انا عايز اعرف العيان ده، هم سؤالين مهمين، هي الكحه دي اكيوت ولا كرونيك، ولا الكحه دي بدراي ولا برودكتيف في سبيوتم. دي الاسئله الهامه اللي بتتكلم في الاول. طب انا قبل ما اسال بقى الاسئله دي، لا، بصيت لقيت على المريض في ريفيرال سيمبتومز، حاجه مستدعيه فعلا ان المريض ده في تريجر بوينت، حاجات بوينت معينه اول لما اشوفها خلاص ده المريض ده محتاج يروح للدكتور، انا مش هكمل معاه، يعني انا مش هتعامل معاه واقول له بقى لا خد علاج وبتاع تحسن بعد كده لو في حاجه روح للدكتور. لا، يعني مثلا مريض يبدا في دم، في هيموبتيزس، يعني في دم في الكحه. طيب الحته اللي فاتت دي انا ما قلتهاش في السلايد اللي فات، نقولها دلوقتي. انا لما المريض يجي يقول لي انا بكح دم، بس خلاص دي حصلت امبارح بالليل بكح كده كحت دم، بس النهارده كحه، طب في كحه النهارده فيها دم؟ قال لك لا. طب ايه اللي حصل؟ ان هو من كتر القوه والفورس اللي المريض كح بيها عمل للبلاد فيزل رابتشر، يعني كسر له كده بلاد فيزلز كده من الجسم عادي، من اللي موجوده في الفيزلز الموجوده في جسمنا، فحملت ايه، خرج دم مع الكحه، بس بعد كده ما حصلتش، خلاص ما بقاش في كحه بدم. دي ما اعتبرهاش بقى وخاف وارد المريض للدكتور، لا خلاص، يعني دي عرفت السبب بتاعها وابدا اتعامل معاها واشوف اتعامل معاها ازاي. لكن فعلا كحه بقى هيموبتز حاجه بدم، والمريض كل الكحه اللي بيجيبها دي بدم فعلا، لا ده محتاج على طول ريفيرال، ممكن تحتاج مستشفى على طول، يعني كمان مش مستني معاه الدكتور ولا حاجه. خلاص، في شيست بين، في الم ساعه الانسبيريشن وهو بيتنفس، فيه لا في وجع ناحيه الشيست، ده محتاج ريفيرال، ده محتاج لازم دكتور يشوفه، لان مش طبيعي ان يبقى فيه كمان بين ناحيه او شيست بين، في ويزنج صوت صفاره دايما في الاطفال كده، لو سمعت الصوت ده لا ده في مشكله، ممكن محتاجه الطبيب يبدا يفحص دي بقى التهاب في البرونكاي، التهاب في البرونكيول، على حسب المشكله، نيومونيا، انفكشن، على حسب ايه اللي ادى للموضوع ده يعني. لا دي في كرونيك كاف، وانا خلاص العيان الكرونيك دي مش حاجه بوست فايرال، يعني هي مش اتحسنت او حاجه خافت، لا دي مستمره ولسه مستمره معاه اكتر من 3 اسابيع، وكمان بترجع له تاني ومأثره عليه. ايه مأثره عليه دي بقى؟ اللي هي حاجه اسمها ديبيليتيتنج سيمبتومز، يعني مخليه ان المريض ده مش قادر يقوم بالاكتيفيتي الطبيعيه بتاعته، ده مش قادر حتى يقوم يدخل الحمام مثلا كمثال. في الاولتر بيشنت ده شاكك ان في حاجه ده ممكن محتاجه، لا الطبيب يبدا يفحص الموضوع عشان يشوف انفستيجيشن اكتر عشان نبدا نشوف. فدي الاسباب اللي ممكن، او ان في استمراريه كحه مساء للاطفال دايما بيكحوا بالليل كل يوم باستمرار، لا ده ممكن المريض ده يكون ازمه، او الطفل ده يكون عنده مشكله ايه، ازماتيك بيشنت، فمحتاج برضو الطبيب. فدي التريجر بوينت اللي اول لما اشوفها خلاص ده انت كده محتاج تروح للدكتور وتنصحه، يعني ده لازم فعلا يروح للدكتور.
طب انا خلاص عديت المرحله دي، ابدا بقى اتعامل. الكحه دي كرونيك، قلنا خلاص موضوع الكرونيك هنا، لو الكرونيك هو بوست فايرال خلاص ده بتعامل معاه، بس لو استمرت اكتر من كده يروح للطبيب. لكن اقل من 3 اسابيع دي اكيوت، ابدا بقى اشوف انا دوري بقى هنا اقسمها. قلنا برودكتيف ويعني معاها سبيوتم ولا من غير سبيوتم. طيب ناخد الجزء الاول اللي هو بسبيوتم، كحه جايه ببلغم، خلاص تمام. هشوف اللون، اتفقنا لونها في دم بقى، الكحه المريض طول اليوم بيكح، الكحه بتاعته معاها دم، فدي محتاجه الدكتور على طول زي ما اتفقنا هنا. لكن كحه بقى لونها عادي، ابيض، اخضر، اي لون، تمام، ابدا اشوف اتعامل معاها بقى. طب في اعراض مع الانفكشن؟ معنى ان هنا في symptoms associated with infection، يعني في اعراض مثلا زي سور ثروت، التهاب في الحلق، في فيفر طبعا. فالاعراض دي جايه، بس ده مش معناه انها بكتيريال، لا، يعني برضو برمي ناحيه الفيروس انها فيروس انفكشن. بس الاعراض دي بقى مأثره على المريض ومخليه زي ما قلت ديبيليتيتنج سيمبتومز، مأثره عليه مش قادر يقوم بالديلي اكتيفيتي، ده محتاج الطبيب، لان هي وارد ان في مشكله انفكشن بس كبيره، يعني في نيومونيا، في عنده مثلا هيستوري، عنده هو اصلا مريض كرونيك برونكايتس فجات له اكيوت انفكشن دلوقتي، فلا ابدا اتعامل معاه، لا الاعراض مأثره عليه، فابدا اشوف الموضوع مع الايه، مع الطبيب. لكن الاعراض موجوده، هي موجوده بس مش مأثره عليه، فهنا نو اهي ابدا انا ايه اعالجها. طيب الاعراض بقى اصلا مش موجوده، خلاص انا عالج، يعني هو عنده بلغم ومش ما فيش دم وابيض وبس يعني، وحتى بلون او الوان بس ما فيش انفكشن، ابدا انا اعالجها. في انفكشن وفي اعراض بس الاعراض مش مأثره عليه، ابدا انا اعالجها. في انفكشن بس الاعراض مأثره عليه، لا ده محتاج ايه الدكتور. فدي الحته بتاعه الايه السبيوت. طيب الحته بقى اللي هي الدراي كاف، الدراي كاف دي انا هشوفها sudden onset، يعني ايه، حصلت مره واحده وبدات تزيد فجاه وبتتطور كتير، المره دي الكحه كانت امبارح حاجه والنهارده بقت اسوأ، خلاص اشوف المريض ده بقى معاه برضو انفكشن، نفس اللي اتفقنا عليه هنا، معاه انفكشن، خلاص اتاكد ان هي انفكشن ومعاه الاعراض دي فيروس انفكشن وابدا اعالجها. ليه هنا انا قلت هنا؟ لان معاها يعني في سبيوتم وفي انفكشن ومش قادر يتحرك بيها المريض ومش قادر يمارس حياته الطبيعيه، دي وارد ان هي فعلا حاجه من الحاجات اللي هي اللي محتاجه ريفيرال وانفستيجيشن اكتر. لكن دراي كاف ومعاها الاعراض، بس هنا ما سالتش السؤال حتى بتاع اللي هو الايه الاعراض مأثره عليه، لان هي وارد ان الاعراض طبعا اللي هنا مع الدراي كاف دي خلاص دي موست كومنلي دي فيروس انفكشن، لكن هنا ممكن تبقى فيروس وممكن تبقى بكتيريا. عشان كده لما قلنا لو هي الاعراض فعلا مأثره عليه غالبا بتروح ناحيه البكتيريا الانفكشن، عشان كده محتاجه ايه ريفيرال اكتر يعني. لكن الاعراض مش مأثره عليه، هنا بقى السيمتومز موجوده وفيروس انفكشن، ببدا اعالجها عادي، بس بعالجها خلاص تمام، وابدا اعالج المريض ده واشوف المريض كحه بتتحسن ولا لا والكلام ده كله. طب الاعراض قال لك دي مش موجود، انا ما عنديش، لا ما عنديش اعراض، لا سخونيه ولا في سور ثروت ولا في حاجه ليها علاقه بالاعراض وفي انفكشن، خلاص انا شوف اسالك بقى سؤال اللي هو ايه ده بيقول لك هو المريض ده بيقول لك ده بس مش فيه تقريبا ايه، في ثروت كليرنج اللي هو ببلع الريق بقى ايه اكتر من العادي، لا دي بوست نزل دريب، والاسباب الاساسيه بتاعتها دايما هتلاقيها الحساسيه بتاعت الجيوب الانفيه، وابدا اعالجها بقى بمضادات الحساسيه زي ما احنا كاتبين كده نعالجها. لا دي ما طلعتش بوست نزل دريب، اشوف بقى هو في عوامل هي اللي مأثره على الكحه، لا ده الراجل ده بيدخن، ده شغال في مصنع تبع حاجه، في عنده حواليه ناس بتدخن يعني بيقعد، الكحه دي لا بقول له افويد، تجنب الحاجات دي، ابدا يتجنب الحاجات دي، وممكن اديله بقى ساعتها ادويه الكحه خلاص. بس لو استمرت ريفير تريد بات ريفير تريد بات ريفير، يعني اللي انا اعالج بس مش محتاج اللي انا اوديه للدكتور لو هي استمرت الكحه وما خفتش بعد الايه، بعد ما اديته العلاج. البوست نزل دريب خلاص هنعالجها بالحاجات الخاصه بالحساسيه زي ما اتفقنا، ودي ليها موضوع او يعني جزء تاني لوحده يعني، خلاص لما نيجي نتكلم عن بالذات عن الاعراض بتاعه الكولد والفلو يعني. خلاص طيب نيجي بقى، طب هي من الاول اصلا مش لا ده عاديه كحه، بس ايه عنده كحه بس مره ايه، مش ما جاتش فجاه وما بتزيدش قوي يعني، طب خلاص دي بس مستمره معاك في وقت معين يعني بيريود او البيريودستي قلنا عليها اللي هي الصفه منتظمه، هي هل بصفه منتظمه زي في الاطفال ويكون عندهم بقى هيستوري مثلا فاميلي هيستوري في ازمه بيشنت، لو اشك ان الموضوع ده محتاج ده مريض ازمه واروح ابعته للدكتور. طب لا ده المريض ده فعلا بوست نزل دريب برضو عنده مشكله، ابدا اعالجه عادي. طب لا مش بوست نزل دريب والكحه مش عارف ان هي مش منتظمه، لا خلاص ده محتاج الطبيب، يعني انا اديته العلاج وما جابتش نتيجه، ده محتاج يروح للدكتور عشان يعرف ايه السبب، وارد لا قدر الله يكون حاجه في الرئه هي اللي عامله مشكله، او جزء يعني من الجهاز التنفسي هو اللي فيه مشكله، ده محتاج الايه
الطبيب يشوف السبب، لإن هو دي كده لا هي virus infection ولا هي الحاجات الأساسية اللي إحنا بندوّر عليها، ولا هي حاجة post nasal drip أكتر الأسباب شيوعًا، خلاص ده محتاج الدكتور عشان يبدأ يفحص يشوف هي إيه سبب الكحة دي. فإحنا وإحنا بنقرا الalgorithm هنبدأ بقى نطلّع بقى الحاجات دي، أنا فعلًا هاعالج البوكسات اللي فيها التريد، أنا دي اللي أبدأ أعالجها لمّا نيجي نتكلم المحاضرة الجاية إن شاء الله في الحاجات اللي هتعالج الكحة بقى من أدوية، أيًا كان بقى ساعتها هنقسّمها نوعها إيه، الكحة مش فارقة معايا، بس في الآخر البوكسات التريد دي اللي أنا هاعالج بيها الإيه، الصيدلية. طب البوكسات الrefer أنا هابقى فاهم إمتى أودّي المريض ده للدكتور وأنصحه يعمل إيه، وأبدأ أنصح برضه ده أنت ماشي على أدوية، لأ ارجع للدكتور عشان الدوا ده غالبًا هو سبب الكحة اللي عندك، خلاص تمام؟ ده عشان ما اطوّلش على حضراتكم ده أول جزء كده فهمنا فيه القَف ويبدأ نتعامل معاها إزاي. المحاضرات الجاية إن شاء الله نشرح بقى العلاج، خلاص تمام؟ يا رب يعني تكون النهارده المحاضرة دي كانت بداية مبشرة وإن شاء الله هاستنى رأيكم طبعًا وتسجيلكم على المحاضرة بتعليقكم على المحاضرة يعني إن شاء الله، لو في أي سؤال طبعًا اكتبوا لي في التعليقات، يا رب أكون وفّقت النهارده في المحاضرة، ودايمًا أشوفكم على خير يعني، مستني تعليقاتكم وأشوفكم على خير برضه تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.